برحب بكل اللي عم يتابعونا اليوم. انا ورانيا موجودين معكم لحتى نعرفكم على عرض جدا جدا مميز، واليوم رح نحكي عن مشكله نحن السيدات خاصه المتزوجات منا بنعاني منها اذا كان ازواجنا بيشخروا. يس يس رانيا، لانه عن جد كثير كثير الموضوع مزعج بالنسبه لنا، وحرام كمان بالنسبه لهم لانه كمان بياثر على صحتهم. صح، مظبوط، انه هو بيأثر على صحتهم، لكن احنا النهارده بنقدم الحل الامثل زي كوايت اللي هيحل مشكله الشخير تماما. مش هيبقى فيه اي ازعاج ولا اي صوت مزعج وانتم نايمين يصحيكم من النوم، لان احنا بنقدم منتج رائع جدا. و98% من الاشخاص اللي جربوا زي كوايت شافوا ان فعلا في كل مشكله المشاكل اللي هي بتاعت الشخير راحت تماما، وده اثبتت الدراسات الطبيه فعلا النتائج والفعاليه لزي كوايت الجهاز اللي احنا بنقدمه اليوم. هلا خلينا نخبرهم شغله بالبدايه على شو رح تحصلوا. رح تحصلوا على مثل ما انتم شايفين هيدي العبوه، وكمان رح تحصلوا على 2 زي كوايت. واو. اوكي، ومثل ما شايفين هون كمان كل هيدا الشيء بسعر 299 ريال سعودي فقط. رح توفروا معنا 136 ريال سعودي. واليوم ضمن عروض الصحة والرشاقة رح تحصلوا على هدية جدا قيمة، واحدة من هدول الساعات الرياضية من ماركة مون جرانديور الفرنسية. ما تنسوا لما تطلبوا اليوم واحد من منتجات عروض الصحة والرشاقة رح تحصلوا على هدية واحدة من هدول الساعات اللي جاية بألوان وأشكال مختلفة جدا رائعة وجدا قيمة. كرمال هيك ما تترددوا اليوم أي من منتجات عروض الصحة والرشاقة، اتصلوا مباشرة واحصلوا على هديتكم المميزة. طريقه استخدام زي كوايت واهم المشاكل اللي احنا بنتعرض لها من خلال الفيديو هنرجع لكم مره ثانيه. هل تشتكون من مشاكل الشخير؟ هل تعرفون أن الشخير يؤثر على الصحة العامة؟ إن كنتم تعانون من هذه المشاكل فلدينا الحل. إن الشخير يحدث عندما يترخى الفك السفلي، مما يؤدي إلى اهتزاز في الأنسجة في البلعوم وإحداث صوت الشخير. تقوم زي كوايت بدفع الفك السفلي إلى الأمام بطريقة مريحة، فتفتح الطريق أمام الهواء وتعيد التنفس بالطريقة الطبيعية مهما كانت وضعية النوم. زي كوايت مصنوعة من مادة طبيعية طبية وتناسب الرجال والنساء. As a dentist, I recommend Z Quiet to all my patients. 1, it's affordable. 2, they can fit it themselves. And 3, and most importantly, it works. We have been married now for 21 years, and today is our anniversary. And we are very happy now, sleeping through the night together in the same bed. مثل ما شفنا عن جد الشخير رانيا بيأثر علينا وبيأثر على حياتنا بشكل عام. إذا كنتوا عم تعانوا من شخير معنى هيك إن أنتوا في مشاكل ممكن تأثر عليكم مستقبليا. ليش رانيا؟ أول شيء لأنه إذا مثلا الرجال أو خلينا نحكي كمان السيدات، في سيدات كمان بيشخروا. أوكي، موضوع محرج. إيه شو بيعمل هيدا الشيء؟ أول شيء بيأثر على نومهم، وهيدا الشيء لما بيصحوا الصبح ويمارسوا أعمالهم ما بيخلوه يكون عندهم طاقة أو يكون عندهم حيوية. وكمان أثبتت الدراسات انه بيأثر على القلب، يعني كمان بيأثر على القلب، وهيدي شغله جدا ضروريه. هنا طريقه الاستخدام سهله جدا. بمجرد ما احنا بنحط زي كوايت في الفكين، ده بيساعد على ان هو ارتخاء العضلات اللي بيكون موجود عندنا. لا مش هيحصل ابدا، هيكون بيطلع الفك السفلي لقدام، فبالتالي بيفتح مجرى التنفس وبالتالي مجرى التنفس لما بيكون مفتوح فطريقه التنفس بتكون مريحه جدا على القلب، كمان بتكون مريحه على الرئتين، وما بيكونش فيه مشكله الشخير دي ابدا. بنشوف كمان ان الجوده المعمول منها عاليه جدا، مرن جدا على البق، صح، ما بيضايق على فكره كمان، لانه في اشخاص كتير جربوا ما بيضايق ابدا فعلا. وهنشوف دلوقتي ونتعرف على كل المميزات ونحن ازاي نقدر نستخدمه بطريقه رائعه من خلال الفيديو اللي احنا هنشوفه، وهنرجع مره ثانيه. For demonstration purposes, we invited several satisfied Z Quiet customers to spend the night in an actual sleep clinic. They let us record their sleep with an infrared camera. Here they are first without Z Quiet. Then, just hours later, they inserted Z Quiet. Listen to the Z Quiet difference. You just saw it for yourself. What better evidence could there be?
يا حرام عن جد قديش الشخير بيأثر على حياتنا وكمان على صحتنا. ما تنسوا زي كوايت اليوم بسعر 299 ريال سعودي فقط، توفير 136 ريال سعودي. واليوم ضمن عروض الصحة والرشاقة رح تحصلوا على هدية جدا قيمة، واحدة من هدول الساعات الرياضية من ماركة مون جرانديور الفرنسية. ما تنسوا لما تطلبوا اليوم واحد من منتجات عروض الصحة والرشاقة رح تحصلوا على هدية واحدة من هدول الساعات اللي جاية بألوان وأشكال مختلفة جدا رائعة وجدا قيمة. كرمال هيك ما تترددوا اليوم أي من منتجات عروض الصحة والرشاقة، اتصلوا مباشرة واحصلوا على هديتكم المميزة. هلا مع بعض خلينا نشوف هيدا الفيديو مرة تانية عن زي كوايت ورجع لكم أنا ورانيا. أنا هون لما نحن بدنا نحطها بالتم كيفية وضعها، كل اللي علينا نعمله بناخد نحن القطعة بنوضعها على الفك اللي موجود من تحت وبنوضعها على الفك اللي من فوق، وبهيدي الطريقة بتنحط على التم. وهون هيدي المادة لأنها هي مرنة شو بتعمل؟ بتسهل حركة التم، فبتصير الشخص بيقدر يحرك تمه بطريقة كتير سهلة، وأيضا بيقدر التنفس يكون كتير هين. بتعرفي لما بنحط نحن أشياء بتمنا بيصعب علينا الكلام، ولكن هيدي المادة مثبتة علميا إنه نحن بمجرد ما نحطها على الأسنان أو بمجرد ما نحطها على فكنا بنقدر نحن نحكي بطريقة كتير سهلة، بنقدر حتى نشرب المي، مرنة ما بتسبب أبدا أي انزعاج لنا، وبيقدر الشخص يتنفس بطريقة كمان مريحة سواء كان متعود يتنفس من التم أو حتى من الأنف. واكيد هنتخلص من المشكله تماما مع زي كوايت. السعر الرائع اللي احنا بنقدمه النهارده بتحصلوا على 2 من زي كوايت كمان بسعر هايل 299 ريال بدل 435 ريال سعودي، بتوفروا 136 ريال سعودي. قد ايه حاجه بسيطه جدا بنحطها في البق، سهله، وكمان طريقه استخدامها ما فيش اسهل منها، بتخلينا ان احنا نتخلص تماما من مشكله الشخير. وطبعا معانا احنا 2، يعني ممكن لو في كذا شخص في العيله عنده نفس المشكله بنقدر ان احنا طبعا نحصل على واحده ونديها هديه للشخص الثاني. لكن احنا النهارده بنقدم 2 قطعتين من زي كوايت بسعر رائع وهو 299 ريال بدل 435 ريال، وبتوفروا 136 ريال سعودي. تعالوا نشوف مع بعض احنا ازاي ننتهي من مشكله الشخير ونتخلص منها تماما مع زي كوايت ونرجع تاني. هل تشتكون من مشاكل الشخير؟ هل تعرفون أن الشخير يؤثر على الصحة العامة؟ إن كنتم تعانون من هذه المشاكل فلدينا الحل. إن الشخير يحدث عندما يترخى الفك السفلي، مما يؤدي إلى اهتزاز في الأنسجة في البلعوم وإحداث صوت الشخير. تقوم زي كوايت بدفع الفك السفلي إلى الأمام بطريقة مريحة، فتفتح الطريق أمام الهواء وتعيد التنفس بالطريقة الطبيعية مهما كانت وضعية النوم. زي كوايت مصنوعة من مادة طبيعية طبية وتناسب الرجال والنساء. As a dentist, I recommend Z Quiet to all my patients. 1, it's affordable. 2, they can fit it themselves. And 3, and most importantly, it works. We have been married now for 21 years, and today is our anniversary. And we are very happy now, sleeping through the night together in the same bed. إذن اليوم صار لكم حل متوفر هلا مع زي كوايت، هو بيحل مشكلة الشخير تماما. وما تنسوا زي كوايت اللي نحن مقدمينها لكم اليوم بعرض جدا مميز 299 ريال سعودي فقط. واليوم ضمن عروض الصحة والرشاقة رح تحصلوا على هدية جدا قيمة، واحدة من هدول الساعات الرياضية من ماركة مون جرانديور الفرنسية. ما تنسوا لما تطلبوا اليوم واحد من منتجات عروض الصحة والرشاقة رح تحصلوا على هدية واحدة من هدول الساعات اللي جاية بألوان وأشكال مختلفة جدا رائعة وجدا قيمة. كرمال هيك ما تترددوا اليوم أي من منتجات عروض الصحة والرشاقة، اتصلوا مباشرة واحصلوا على هديتكم المميزة. هو حل طبي مثبت رانيا انه 98% من الاشخاص اللي جربوا يعني تخلصوا من هذه المشكله. كيف بيشتغل بشكل سريع؟ بمجرد ما نحن نستخدمه ونحطه جوا الفك فهو بيجبر الفك السفلي انه هو يتقدم ويفتح مجرى التنفس. هذه الطريقه صارت متوفره لكم هلا باستخدام جدا سهل وعملي مع زي كوايت بسعر 299 ريال سعودي. اتصلوا فينا هلا.